النص التاني من القرن ال19 بعد مرور 50 سنة على اكتشاف التصوير الفوتوغرافي بشكله اللي نعرفه دلوقتي، كان في رغبة عند فنانين ومطورين وعلماء ودكاترة ان هم يحققوا اكبر استفادة ممكنة من الاختراع المذهل اللي مع مرور الوقت هيكون له اثر كبير جدا على تطور التاريخ الانساني. احد الافكار اللي ناس كتير فكرت فيها هو ازاي نقدر نصور الجسم اثناء الحركة، وده كان عشان ينفع يحصل كان محتاجين حاجتين رئيسيتين في الكاميرا. رقم واحد ان الكاميرا يكون الشاتر سبيد او سرعة التصوير فيها يكون سريع جدا، والفكرة التانية او المتطلب التاني لتحقيق الفكرة دي هو فكرة الكونتينوس شوتينج، ان انا اقدر اصور بالكاميرا تصوير سريع او لقطات كتيرة ورا بعض للجسم وهو بيتحرك، فاقدر اسجل الاختلافات الدقيقة اللي ممكن الجسم بيعملها وهو بيتحرك سواء لاسباب فنية او اسباب طبية او علمية. فكرة الكونتينوس شوتينج دي بالتحديد علشان يقدروا يعملوها ما كانتش الكاميرا ساعتها قادرة على ان هي تعمل التصوير المتتالي السريع باستخدام عدسة واحدة. فالفكرة اللي جت في دماغ المطورين ساعتها ان احنا نعمل الكاميرا دي في عدد كبير من العدسات، لدرجة ان هنلاقي ان في بعض الكاميرات وصل فيها عدد العدسات ل 12 عدسة، زي الكاميرا مثلا اللي صممها ألبرت لوند لتصوير الاختلافات الدقيقة في حركة عضلات المرضى بتوعه. فالكاميرا دي قدرت ان هي تصور تصوير باستخدام عدد كبير من العدسات الجسم وهو بيتحرك، وبعد كده دمج الصور دي كلها او التعريضات دي كلها في كادر واحد بس. الطريقة دي من التصوير اتسمت كرونو فوتوغرافي. ولا إيتيان جول ماغي اللي سنة 1882 صمم كاميرا شكلها غريب جدا، كانت شبه المسدس، وكان باستخدام طلقة واحدة من المسدس ده بيقدر يحصل على صور متتالية سريعة جدا قدر بيها انه يسجل حركة الأجسام زي الحصينة والكلاب والطيور وحتى الحشرات. ممكن نقول ان دي كانت البداية الأولية أو البذور الأولى لظهور فكرة الدبل اكسبوجر، التكنيك اللي مع الوقت هنلاقيه انتشر في مجالات كبيرة جدا سواء في السينما أو في الإعلانات التلفزيونية او في الاعلانات المطبوعة او حتى في الديجيتال ارت وحتى في الفن التشكيلي. فهنلاقي مثلا انه في كتير من الفنانين التشكيليين استخدموا فكرة الدبل اكسبوجر او استلهموا من فكرة الدبل اكسبوجر اعمال فنية مبتكرة جدا زي اندي وارول او روبرت راوشنبرج وغيرهم كتير من الفنانين. هنلاحظ ان اعمالهم من بينتينجز او رسوم او طباعة فنية او برينت ميكنج كان فيها تأثر شديد بفكرة التصوير الفوتوغرافي عموما او بفكرة الدبل اكسبوجر بالتحديد. ودي كانت اصل الحكاية اللي ورا استخدام الدبل اكسبوجر بشكل واسع جدا اليومين دول في مجالات كبيرة جدا. وموضوع الحلقة بتاعتنا النهاردة هيكون عن استخدام التكنيك ده وطريقة تنفيذه على الفوتوشوب بطرق مختلفة. يلا بينا. اوكي، لما نيجي نتكلم عن فكرة الدبل اكسبوجر في الفوتوشوب انا حبيت الخصهم لطريقتين سهلين جدا. الطريقة الاولى هو الكالر اكسبوجر، فكرة ان انا باخد من صورة الفورم ومن صورة تانية الالوان. الجميل والسهل في الفكرة دي ان مفيش اي سelection هعمله تقريبا على الصورتين. فيلا بينا نشوف الفكرة الأولى. أول حاجة لما بفتح فوتوشوب برضو عايز أكد إن أنا شغال على الفوتوشوب 2021 اللي ممكن يكون فيه بعض النيو فيتشرز اللي مش موجودة في النسخ القديمة. فأول حاجة أنا هطلع أعمل نيو دوكيمنت، هختار ويب دوكيمنت، هستخدم سايز بيستخدم كتير أوي في السوشيال ميديا 1080 في 1080 بيكسل. طبعا هخلي الارت بوردز اون وده فيتشر جديدة هنتكلم عليها واحنا بنشتغل. ريزولوشن 72 الالوان ار جي بي، ويبقى انا كده حاطط السيتنجز المناسبه للويب بابلش وهقول له كريت. هروح في الاول افتح اول صوره عندي، استخدم الصوره بتاعت صديقي فادي وهنقل الصوره جوه الدوكيمنت. وبعمل رايت كليك اون لاير نيم وبعمل كونفرت سمارت اوبجكت. السمارت اوبجكت ميزته انه بيحفظ الريزولوشن بتاع الصوره وانا بعمل ترانسفورم وانا بكبر او بصغر الصوره. ليه مميزات تانية هنبقى نتكلم فيها في فيديو تاني ان شاء الله. اوكي، دي الصوره الاولى. زي ما قلت لكم مش هحتاج اي سelection هنا، هروح اجيب الصوره اللي انا عايز اخد منها الالوان. عندي فولدر في باك جراوند هاخد منه صوره. برضو نفس الحكاية convert to smart object zoom out
flap horizontal، حابب الجزء المنور ده يبقى على وشه. هنزل اللاير ده تحتيه. اللاير بقى نفسه بتاع فادي هعمل عليه رايت كليك واختار blending options، وهختار هنا اللاير ستايل. اي صورة متصورة بكاميرا الوانها بالطبيعي بتكون RGB. it means ان هي فيها 3 channel الريد والجرين والبلو. اللاير ستايل هنا بيديني امكانية ان انا اقدر disable one of the 3 channels، فهجرب اقفل الجرين، مطلعليش احسن حاجة. هقفل الريد قريب شوية من اللي انا عايزه، فهخليه على كده. وبعدين هاخد الصورة اللي تحت، وزي ما انتم شايفين انا بقيت اقدر احصل على الالوان اللي انا عايزها من الصورة اللي تحت الموديل. بعد كده فكرت ان انا اضيف صورة كمان تضيف ملمس اكتر للتكوين ده، اوكي زي مثلا صورة الشجر دي. برضو هاخد الصورة دي احطها هنا، هسمي اللاير ده tree. هنزله برضو تحت فادي، هدوس Ctrl T وهصغر الصورة. عايز ملمس ورق الشجر ده هو اللي يكون موجود في وشه اكتر حاجة. بعدين هغير اللاير مود بتاع التريز، هخليه اوكي لومينوستي ظريف. زي ما شايفين الصورة اللي تحت اختفت تماما، فهضيف ماسك لللاير ده. فكرة الماسك ان هو طول ما هو لونه ابيض فانا شايف محتوى الصورة كلها. اي حاجة هتبقى في الماسك بلون اسود هيكون المعنى ده ان انا هخفيها من التصميم بتاعي. فهستخدم gradient من اسود لترانسبيرنت، وهبتدي disable جزء من الصورة. وهنا ابتدى يظهر بقى تكوين كده ما بين الصورة الأساسية بتاعتي وصورة الشجر. اوكي شايف كده ان التأثير كويس جدا. الألوان بقى عندي فيها شوية مشاكل، الأحمر والأزرق المخضر أو درجة أخضر محتاجين نغير شوية الألوان دي. فهطلع من Adjustments Panel، هضيف Color Balance، والColor Balance بيبتدي يزود نسبة اللون اللي انت عايزها في الصورة. يعني لو عايز الألوان بتاعت الصورة تبقى أزرق أكتر هزود الأزرق، زي ما شايفين درجة الأخضر بتتحول للأزرق، وهزود درجة الماجنتا شوية. كده التكوين بالنسبة لي ألوانه معقولة جدا. هاجي أخد كوبي من فادي Ctrl J أو Command J on a Mac، وهطلع اللاير لفوق على طول Ctrl Shift والرايت براكت، وهطلع دي الفلتر من أظهر هنا فلتر اسمه High Pass. الفلتر ده بيديني إمكانية إن أنا أأكد التفاصيل الموجودة في الصورة. زي ما شايفين هو لغى الصورة خالص بس محتفظ بالتفاصيل الديتيلز، وده هيعزز الشاربنس بتاعة صورة الموديل. بس بعد كده هديله مود layer blending مود hard light. هوريكم كده قبل بعد تفاصيل اللي في الصورة بقت أوضح، especially إن أنا مستخدم كاميرا يعني مش أحدث حاجة ومش أحسن حاجة، فاحتجت الأوبشن ده. بعد كده هعمل إيه؟ حبيت إن أنا أضيف شوية تكست للصورة دي. كنت اوريدي عامل تكست سامبل تكست كده، كل اللي هعمله إن أنا هاخده دراج دروب وبشيفت فينزل في نفس المكان بالظبط. ودي كده الفكرة الأولى. أنا كل اللي عملته إن أنا حطيت اللاير بتاع الموديل، ما عملتش سيلكشن عليه، ضفت الصورة التانية تحتيه، واللاير بتاع الموديل شلت منه channel من الشانلز التلاتة. مش شرط يكون الريد، على حسب ألوان الصورة ممكن يبقى أي لون تاني، فهتجرب. وبعد كده عملت لاير هاي باس من اللاير بتاع الموديل علشان أأكد التفاصيل بتاعة الصورة، وعطيته مود لاير بليندنج مود هارد لايت. اوكي وبعد كده ضفت التكست بتاعي. الفكرة التانية بقى ان انا هعمل الدبل اكسبوجر باستخدام صورتين لنفس الشخص. برضو مش هعمل سelection خالص. الفكرة كلها ان الاكسبوجر او الدبل اكسبوجر بيتعمل من خلال اللعب بالتشانلز بتاعت الصورة. كل اللي هعمله ان انا هاجي تحت الموف تول كده هلاقي الارت بورد تول، هختار مقاس الارت بورد الجديدة، هخليه 1080 في 1080 على باك جراوند وايت، وهضيف ارت بورد جديدة. وبعدين هرجع افتح الصور اللي انا هستخدمها. اوكي هستخدم الصورة دي ودي، في صورة منهم الوان وفي صورة بلاك اند وايت، وانا حابب ان انا اشتغل على صور تكون بلاك اند وايت. فالصورة دي هاجي من ايمج ادجستمنت وهعمل دي ساتيريت او هقلل الساتوريشن او هلغي الالوان بتاعت الصورة. وكمان همسك الليفلز كده، هزود البرايتنس شوية اللي موجود في الصورة.
اوكي، قبل ما استخدم الصور بحب ان انا احول اللايرز دي لسمارت اوبجكت، وبعدين هنقلها بقى للارت بورد بتاعتنا الجديدة. اوكي، عشان الصورة دي تخش جوه الارت بورد بتاعي لازم ادخلها جوه الارت بورد نفسه. هدوس كنترول تي علشان اعمل ترانسفورم، وهصغر الصورة. هاجي على الصورة التانية برضو هاخدها، هي برضو كانت من الاول بلاك اند وايت، هحولها بس سمارت اوبجكت، وبرضو هشوف الترانسفورم بتاعها. هقلل الاوباستي شوية بتاع اللاير علشان اقدر اركبهم على بعض بطريقة كويسة. حابب ان الشعر بتاع اللاير اللي تحت يبقى مغطي هنا على العين بالطريقة دي، وهنا العكس. بعدين هعلي الاوباستي بقى بتاع اللاير اللي فوق تاني، وبرضو هاجي عند اللاير نيم رايت كليك واقول له بلندنج اوبشنز، وهقفل تشانل من التشانلز التلاتة دول. موضوع انت حر فيه، جرب يعني وشوف احسن تركيب لوني هتوصل له. اوكي، هنا الحالة اللونية دي انا شايفها كويسة جدا. هشوف وضع العناصر مع بعض عايز يتعدل او لا. عجبني فكرة ان الشعر داخل في وش الصورة التانية بالطريقة دي عند منطقة العين. وبعدين هروح اعمل بقى هعمل adjustment selective color علشان عايز اعدل في الالوان شوية. انا مختار هنا الالوان اللون الاحمر، هبتدي اعدل فيه شوية بالنسبة لي برضو الماجنتا، وهروح للازرق وهعدل شوية في درجة اللون دي. اوكي كده اعتقد جميل. بعد كده هروح بقى اعمل هعمل لاير جديد، هديله لون ابيض مثلا. هحول لاير ده سمارت اوبجكت عشان اعمل له فلتر. هختار من هنا من فلتر جاليري، هختار من فلتر جاليري سكتش هاف تون باترن، وهخلي الباترن تايب لاينز او سيركل، اي حاجه من الحاجات دي. هخليه سيركل مثلا، والسايز تقدر تتحكم فيه من هنا، انا عايزه ارفع ما يمكن، وهعلي الكونتراست على اعلى حاجه وهدوس اوكي. ظهر لي الشكل بالطريقه دي. هخلي اللاير ده يكون تحت الموديل، وهديله لاير مود مالتيبلاي. هلاقي ان التأثير بتاع اللاينز دي بقى معمول له ابلاي بشكل واضح على الصورة اللي تحت خالص، وهقلل الاوباستي شوية. فزي ما انتم شايفين تأثير اللاينز ظاهر على اللاير الاحمر اكتر. وبس كل اللي هعمله ان انا هرجع تاني للفايل اللي كنت مسجل فيه تكست، وهنقل التكست بتاعي. وده كده كان فكرة الدبل اكسبوجر، استخدامه بطريقة تراكب الصور من غير سelection. موضوع سهل جدا، جاست ان انا بعمل تراكب لوني ما بينهم وبس. دي كانت الفكرة الاولى. المرة دي بقى عايز استخدم الصورة التانية عشان اخد منها التفاصيل والفورم، مش مجرد الوان زي ما عملنا في اول تجربتين. طيب عشان نقدر نعمل ده هروح اعمل ارت بورد جديدة، وهروح اختار الصورة اللي انا ابني عليها الشغل بتاعي. استخدم صورة صديقي زياد، وهعمل سيلكشن على طول على الموديل ده، سيلكت سبجكت في فوتوشوب 2021. الموضوع ده فعلا بقى رائع يعني. هدوس كنترول سي وهاجي احط الصورة هنا كنترول في. هحول الصورة سمارت اوبجكت كالعادة، وهصغر الصورة دي. هقفل الصورة الأصلية. أول حاجة فكرت فيها إن أنا عايز ألغي الألوان من الصورة دي، فهعمل هدوس دبل كليك على اللاير ثامبنيل بتاع الصورة، هاجي من ايمج واقول له adjustment ودي ساتيريت. مفيش مانع كمان أنا عايز أعمل كيرفز، عايز أظبط الإضاءة شوية، مفيش مشكلة. وبعد كده هقفل الصورة وهعمل سيف. هلاقي ده كله اتطبق في الفايل بتاعي. الجميل ان انا لو دوست عليه دبل كليك هلاقي ان اللي انا عملته التعديلات لسه موجودة تمام. وبعد كده انا هستخدم منطقة شعره شبه الغابة دي، هبتدي احط مكانها اشكال اوراق شجر، وجسمه نفسه هبدله بشكل ملمس الخشب.
فاول حاجة هروح اختار صورة فيها شكل الشجر، صورة PNG الخلفية بتاعتها transparent فمش هحتاج اعمل لها selection، وهحطها هدوس كنترول تي، هعمل روتيت، هعمل رايت كليك وهختار warp عشان شكل الشجر يبقى فيه روتيشن شوية شبه واخد من الفورم بتاع شعره. وبعد كده هدخله كليبنج ماسك وهغير اللاير مود، هشوف لاير مود مناسب، لقيت لينير دوج كويس اوكي هحتفظ بيه، وهضيف له ماسك وهجيب فرشة وهمسح بفرشة لونها اسود المساحات اللي انا مش عايزها تبان. اوكي وبعد كده هعيد الحكاية دي كمان مرة، هقف على اللاير ده وهدوس كنترول جي، هعيدها 3 مرات، وبرضو هقف بالماسك وهريفاين الشغل بتاعي. نفس الحكاية في المنطقة اللي فوق هعمل فيها برضو نفس الحاجة، كنترول جي كنترول تي، هعمل روتيت، والماسك هبتدي اشتغل فيه برضو. بعد كده هروح احط لون في الخلفية، هاجي هنا هختار solid color، هختار لون، هنزل اللاير ده تحت الموديل، دبل كليك وهختار درجة لون غامقة شوية. اوكي كويس. بعد كده هروح اجيب صورة الملمس ده، هنقلها احطها فوق الوش بتاعي، رايت كليك convert smart object كنترول تي، وهصغر الصورة. هحول اللاير ده هديله مود لايتن، هضيف له ماسك، هجيب gradient، هبتدي اظهر جزء من الوان الصورة، فلاقي انه الملمس تأثر بيه المناطق الغامقة اللي موجودة في جسمه، مود لايتن، هنلاقي ان المناطق الظل اللي موجودة في وشه هي اللي اخدت شكل الملمس، ودي حاجة بالنسبة لي شايفها كويسة. وبعد كده هروح اضيف لاير جديد، هختار لون واخر حاجة عندي كان عندي فايل فيه تكست، وفي النهاية دول كانوا 3 أفكار عن الدبل اكسبوجر في الفوتوشوب. البوسترز دي هتلاقوني حاططها على الانستجرام بيج، لو عندك أي استفسار وأنت بتجرب اكتب لي تحت الفيديو. وبس في نهاية الحلقة تقدر تشوفها على اليوتيوب، امال يعني هيشوفوها فين يعني الغباء ده. معلش يا جماعة نزقوا مع بعض، بس أول حلقة مش عارف أقفلها وبس. سلام.